إذا بالنسبة لدرس النهايات غنحاول هاد الدرس جا كطالب نحاول نشرحو من الزيرو تقريبا، نبداو من الزيرو كيفاش كنحسب النهايات. إذا أول حاجة غنمشيو تمرين بتمرين. أحسب النهايات التالية بيان سير. إلا خدينا باغ اكزومبل اف دو اكس، نبداو وحدة بوحدة. اف دو اكس كتساوي 2 اكس على بيسونس 3 بليس 3 اكس مثلا زائد واحد، وقالك احسب ليميت دو اكس طونفيغا واحد، عدد بمعنى ديال اف دو اكس. اذا بكل بساطة شنو كندير اكس طونفيغا واحد اللي هي الدالة كنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي 2 اكس على بويسونس 3 بليس 3 اكس بليس 1 ايكال نيشان. كنجي فيما كانت شي اكس كنعوضها بالعدد واحد هنا وهنا، دونك اي اكس تعوض باش بواحد. دوكا جينا 2 فوا 1 على بويسونس 3 بليس 3 فوا 2 بليس 1 سي بيان. غنحسبوها تجينا 2 بليس 6 اللي هي 2 بليس 6 8، اذا غتكون 9 سي بيان. دونك من بعد ما حسبنا هادشي هذا شحال خرج لنا 9. دونك ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال اف دو اكس ايكال العدد اللي هو 9 سي بيان. اذا هنا اول حاجه اللي خصنا نتفقوا عليها من كيقول لنا حسب لي ليميت، كنشد داك العدد اللي عاطينه لي وكنعوض به لي فاريابل اللي كاينه اللي هما اكس. ناخذ مثال اخر كذلك نحاولوا نديروا بمجموعه من الامثله. ليميت عندنا باغ اكزومبل ناخذ كذلك اف دو اكس، نعطيو واحد القيمه اف دو اكس كتساوي مثلا 2 اكس بلس 1 سور 3 اكس بلس موان 2 مثلا موان 2 سي بيان. احسب ليميت دو اكس طونفيغا واحد باغ اكزومبل ولا زيرو ولا اللي كنديرو زيرو مثلا ديال 2 اكس موان بلس 1 سور 3 اكس موان 2 سي بيان. دونك هنا فين ما كانت شي اكس غنعوضها باش بزيرو. الوغ شنو غتجينا 2 فوا زيرو بلس 1 هادشي غير للتوضيح 3 فوا زيرو موان 2 سي بيان. دونك ايكال ا كوا يعني تساوي 1 سور موان 2 اللي هي موان 1 سور 2. الوغ نيشان وغنكتب ليميت دو اكس طونفيغ، هادشي واخا يدار غير في الوسط سي بيان. دونك اكس طونفيغا زيرو ديال اف دو اكس ايكالا ناقص واحد على جوج سي بيان. الوغ ريزومي او بيان الخلاصه ديال هادشي من كيعطيوك احسب النهايات اكس طونفيغ العدد اولا اللي كان كنشد داك العدد وكنعوضو فاش كنعوضو في اكس، فيما كانت شي اكس كنعوض بها هاد العدد سي بيان. بون نزيدو جوج الامثله اخرين. مي هنا في هاد اللحظه هادي شنو غندير نحاول نمسح هذا، نخلي نفس المثال لكن نحاول نزيد حاجه اخرى. شنو هي؟ احسب ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديال اف دو اكس والليميت دو اكس طونفيغا موان لانفيني دو اف دو اكس سي بيان. بون لكن قبل ما نحسبهم ولا قبل ما نجاوب على السؤال نقول الخاصيه رقم واحد اللي كاين في الدرس ديال النهايات. خاصيه عندنا اش كتقول لنا خاصيه مزيان، كيقول لك سي ليميت دو اكس طونفيغ سوا البليس ولا موال لانفيني، ماشي العدد يكون بليس ولا موال لانفيني. يعني ملي كيكون اكس يعني ملي كيكون اكس طونفيغ الما لا نهايه سوا بليس ولا موان ديال اكس اس ان مثلا ا اكس اس ان بليس بي دو اكس اس ان موان زان الى اخره حتى لواحد العدد سي. بمعنى شنو كتسمى هذه كامله كتسمى فونكسيون بولينوم او بيان داله
حدودية. حدودية. سي بيان. شنو كتقول لنا الخاصية؟ مي كيكون إكس طونفيغ البليس ولا موال لانفيني وعندنا دالة حدودية، كنشوفو اللي عنده أكبر أس هو هذا اللي عنده أكبر أس. دونك هادي مباشرة كنقول الخاصية شنو كدير؟ ليميت دو إكس طونفيغ بليس ولا موال لانفيني ديال من؟ ديال أ إكس أس إن. صافي. أ إكس أس إن. بمعنى كناخد اللي عنده اكبر درجه. مزيان. دابا حنا حطينا الخاصيه ديالنا كما هي. دونك نعاود الخاصيه. هذه هي الخاصيه رقم 1 في النهايات. سي بيان. دونك قلنا مي كيكون اكس طونفيغ سوا البليس ولا موال لانفيني وعندنا داله تكتب على سطر واحد، يعني في سطر واحد اللي هي داله حدوديه، كناخد اللي عنده اكبر درجه. ها المثال، ها احسب بليس لانفيني ها موال لانفيني. غناخدو دابا المثال ديالنا ليميت دو اكس طونفيغا بلوس لانفيني ديال من؟ ديال اف دو اكس. مزيان. دونك هي ليميت دو اكس طونفيغا بلوس لانفيني ديال واش؟ نعوض اف دو اكس بالقيمه ديالها. شنو هي؟ هي دو اكس على بيسونس 3 بليس 3 اكس بليس 1. سي بيان. دونك اش كتقول لنا الخاصيه؟ اكس طونفيغا بليس لانفيني. دونك شكون هو اللي عنده اكبر اس هنا؟ هو هذا 3. هذا عنده الاس ديالو 3، بينما هذا الاس ديالو 1. كناخذ انا اللي عنده اكبر اس اللي هو 2 اكس على بيسونس 3 ايكال 2 فوا بليس. كنعوض دابا فيما كانت اكس كنعوضها بليس لانفيني 2 على بيسونس 3 اللي هي توتالمون بليس لانفيني. صافي. بليس لانفيني اس 3 بليس لانفيني مضروبه في 2 هي اوسي بليس لانفيني، يعني ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني دو اف دو اكس اش كتساوي؟ كتساوي لنا بكل بساطه هي بليس لانفيني. نفس الشيء الا بغينا نحسبوا ليميت دو اكس طونفيغا موال لانفيني، تاني ما نجينيش انا نبدل هنا. اش كتقول لي؟ سوا بليس ولا موال الخاصيه، يكون بليس ولا موال لانفيني. دونك غتجينا هي 2x à la puissance 3 اللي هي 2 موال لانفيني à la puissance 3 اللي هي موال لانفيني بحالها بحال الاخرى بكل بساطه. سي بيان. دونك هذه بالنسبه للخاصيه رقم 1 فين؟ في النهايات مي كيكون اكس طونفيغا بليس ولا موال لانفيني وعندنا فونكسيون بولينوم او بيان داله حدوديه. غنمشيو دابا وإلا ما كانتش داله حدوديه شنو ممكن تكون؟ ممكن تكون داله جذريه بهذا الشكل هذا. هاد الشكل باغ اكزومبل. هنا ناخدو مثال ديالنا ديال 2x à la puissance 3 moins 3x sur باغ اكزومبل x au carré moins 2 moins 2. مزيان. غنمشيو دابا وغنحطو احسب ليميت 2x طونفيغا بليس لانفيني دو f de x والليميت دو اكس طونفيغا موال لانفيني دو اف دو اكس. اذا هذا الشيء ملي كنطبقوا على داله راه كيبقى صالح. ديما كنشوف اسكو فونكسيون بولينوم او بيان فونكسيون غاسيونيل او داله جذريه. سي بيان. الخاصيه ديالنا اش كتقول؟ كيقول لك الليميت دو اكس طونفيغ سوا البليس ولا موال لانفيني وعندنا ا اكس اس ان الى اخره. سي بيان. على واش؟ على مثلا واحد العدد السيكون شنو ما بغى يكون هنا الفوق. وعندنا هنا باغ اكزومبل ا اكس اولا نديرو ا بريم اكس اس ام، يعني باش ما تبانش بحال زيسكا واحد سي بريم باغ اكزومبل. ملي كتكون داله اللي هي جذريه شنو كندير؟ اش كتقول لنا الخاصيه؟ هذه فيها بسط ومقام، يعني داله جذريه. كيقول لك ليميت دو اكس طونفيغا بليس ولا موال لانفيني اكبر. كناخذ اللي عنده اكبر درجه اكبر اس على اللي عنده اكبر اس. اكبر درجه اللي هي الاس على اكبر درجه اللي كاينه فين؟ في المقام. اكبر درجه في البسط على اكبر درجه فين؟ في المقام. مزيان. نديروا المثال ديالنا ونشوفوا كيفاش كنخدم بها. اذا
حنا نجيو دابا ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني دو اف دو اكس، هي ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني، ونعوضو اف دو اكس بالقيمه ديالها اللي هي دو اكس الو بيسونس 3 موان 3 اكس سور اكس كاري موان 2. سي بيان، اذا هي ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني، هذا هو اللي عنده اكبر اس على هذا اللي عنده اكبر اس في المقام. سي بيان، دونك شنو هي دو اكس الو بيسونس 3 سور اكس كاري. بون ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني، شنو هنا غنوضحها شي شويه الا بغينا نوضحو، المهم غير توضيح. هادي سكوا هي دو فوا اكس كاري فوا اكس، على واش؟ على اكس كاري. حاولت على شنو درت، عا فككتها باش نبين وصافي، عا باش هادشي غتوضح. اذا لاحظ معايا، غنختزل اكس كاري مع اكس كاري. الا ما اختزلتيش، كانت عندك فونكسيون غاسيونيل او بيان داله جذريه وما اختزلتيش، راه بحال ما درتي والو. سي بون، دونك شنو غتبقى؟ غتبقى لنا زوج والاكس. سي بيان، هادي غا من اجل الشرح وصافي، ما دخلاش. بون اذا شنو غتساوي لنا هادي؟ بكل بساطه زوج، وغنبدل هادي ببليس لانفيني. اذا شنو غتجيني في الاخير؟ هي بليس لانفيني. دونك ليميت دو اكس طونفيغا بليس لانفيني ديال اف دو اكس ايكال كوا؟ بليس لانفيني. سي بيان. الا بغينا نحسبو موال لانفيني بنفس الطريقه، شنو غنحيد؟ غنمسح هنا بليس لانفيني، وغنمسح هنا بليس لانفيني، غنمسح هنا بليس لانفيني، غنمسح هنا بليس لانفيني، غنمسح هنا بليس لانفيني، غنمسح هنا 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 فين ما كانتش بليس لانفيني غنمسحها. دونك غندير موال لانفيني هنا. علاش حاولت نعاودها ا0 باش تبان راها نفسها النيت، نفس الطريقه اللي كنخدم بها. موال لانفيني موال لانفيني موال لانفيني، وهكذا غنكون حسبت النهايات ديالي. اما قلنا بالنسبه للنهايات كندير التعويض المباشر الا كانت اكس طونفيغ العدد، الا كانت اكس طونفيغ بليس ولا موال لانفيني وعندي دو كا اللي هما سوا فونكسيون بولينوم او بيان فونكسيون غاسيونيل، داله حدوديه او داله جذريه، كنطبق هاد جوج الخاصيات ديالي. سي بيان، دونك من بعد ما درت هادو غنزيد نبروغريسي شويه في لي ليميت ونشوفوا حالات اخرى جديده. سي بيان، دابا نحاول نحسب نهايات كذلك. الا خدينا هنا كما سبق لي قلت لكم في الاول ديال الفيديو، قلنا ملي كيكون عندنا ليميت دو اكس طونفيغ العدد، اول حاجه شنو كندير؟ كنعوض فيما كان شي اكس بداك العدد. سي بيان، حنا نخدموها ليميت. اذا ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال ديال اكس كاري موان 1 سور اكس موان 1. سي بيان، اذا حنا كما سبق لي، كما نعاود نفس الهضره كما قلت في الاول ديال الفيديو، قلنا ملي كيكون اكس طونفيغ العدد كنشد اكس كنعوضو بداك العدد، واخا نعوضو بداك العدد ونشوفو اللي هو واحد ونشوفو شنو غيوقع. الا درنا هنا واحد ناقص واحد تعطيني زيرو، ولا درنا هنا واحد ناقص واحد زيرو. اسكو هذه ممكن؟ هذه لا يمكن. دونك هذا اش كيتسمى؟ فورم انديفيني او بيان شكل غير محدد. شكل غير محدد، مزيان. دونك من فتحت هاد القوس ديال الاشكال غير محدد، شكل غير محدد، شنو هما الاشكال؟ غنسول راسي، ايوا وشنو هما الاشكال غير محدده؟ كاينه 4. ها الاشكال غير محدده كاينه 4 هما هادو. الا خرج لك واحد منهم، دونك التعويض المباشر ما خدامش، قلب لك على الطريقه اللي تخدم بها النهايه ديالك. عاود الهضره ديالي، مين كيخرج لي شكل غير محدد يعني التعويض المباشر ما خدامش، قلب لي على طريقه. سي بيان، شنو هما الاشكال غير محدده؟ مثلا عدد كيف ما بغى يكون على زيرو، بار اكزومبل، او بيان زيرو على زيرو. سي بيان، عندنا ما لا نهايه على ما لا نهايه سواء الموان ولا البليس، شكل غير محدد. عندنا زيرو مضروب في ما لا نهايه سواء الموان ولا البليس، شكل غير محدد. عندنا موان لانفيني بليس لانفيني، يعني ملي كنقول جمع، او بليس لانفيني
موان لانفيني، الجمع ماشي الضرب، الجمع بيناتهم. سي بيان. دونك هادو هما 4 ديال الاشكال غير محدده. من كيخرج لي واحد فيهم سافو دير نقلب ليه على طريقه نخدم بها التمرين ديالي او النهايه ديالي. سي بيان. الطرق اللي ممكن باش نسهل، اهم الطرق ولا جميع الطرق اللي غادي نخدم بهم النهايات في هذا المستوى هما اما التعميل او المرافق. صافي هادو هما الطرق اللي كاين وكنلجا ليهم نخدم بهم. سي بيان. دونك ما عندنا 99% ديال التعميل كتخرجوا باش كيخرجوا النهايات بالتعميل، وعندنا كيبقى ديك 1% النسبه قليله ديال المرافق بالنسبه للمستوى ديالكم. سي بيان. ملي كنقول التعميل شنو كنقصد به؟ اما غادي ندير التعميل ب4 ديال الطرق اللي تعلمناهم مزيان. واخا طونك قلنا كاين اما التعميل او المرافق. سي بيان. نحاول نمسح هنا ونقول شنو هو التعميل، كيفاش ندير لهاد التعميل. عندنا يعني كنفيكسي دماغي راه كاينه 4 ديال لي ميثود ديال التعميل، واحد منهم غنخدمو وعلى حساب شنو الحاله ديالي اولا. اما قلنا العامل المشترك وهذه راها باينه للجميع. اما نعمل باستعمال المتطابقات الهامه، اما نعمل باستعمال دلتا، واما نعمل باستعمال القسمه الاقليديه. شي جاي زير هنا نحاول نقادو مزيان. قلنا التعميل، اذا كاول طريقه اللي كنلجا ليها هي التعميل. اما العامل المشترك، اما كندير التعميل باش بالعامل المشترك او المتطابقه الهامه او التعميل بدلتا او التعميل باش بالقسمه الاقليديه. سيدي اذا كاينه 4 ديال الطرق اللي كندير بهم التعميل ديالي، اما بالعامل المشترك، اما بالمتطابقه الهامه، اما بدلتا، واما بالشكل القانوني دلتا بطبيعه الحال او القسمه الاقليديه. والترتيب كتبتهم بالترتيب. علاش كتبتهم بالترتيب؟ حيت اول حاجه نفكر فيها واش كاين شي عامل مشترك، ثاني حاجه نفكر فيها واش كاين متطابقه، ثالث حاجه نفكر فيها واش دلتا، ورابع حاجه وكتكون باينه هذه هي القسمه الاقليديه. خلاص راها باينه مزيان. دونك من بعد ما كتبت هذا الشيء هذا نحاول نشوف دابا كيفاش نخدم هاد التمارين ونطبق عليهم هاد الشيء اللي هضرت عليه ملي كيخرج لي، وكلهم بطبيعه الحال يخرجوا فورم انديفيني او بيان شكل غير محدد. مزيان. قلنا اما نعاودها، اما ملي كيخرج الشكل غير محدد اما التعميل واما المرافق. وغنحاولوا نشوفوا مرافق ثاني في امثله اخرى. سي بيان. اذا دابا نحاول نمسح. ها هما الاشكال غير محدده. قلنا طونكو 0 على 0 سافو دير كو فورم انديفيني، يعني شكل غير محدد. سي بيان. اذا خرج لي شكل غير محدد واحد من دوك الاربعه. اذا مادام خرج شكل غير محدد اذا النهايه ما يمكنش نخدمها بطريقه مباشره. انا وقفت عندها بزاف حيت اللي فهم وحده راه كيفهم جميع الحالات. سي بون. اذا غنجي نفكر، خاصها تخدم بالتعميل. هو الاول نفكر فيه عامل مشترك. اسكو اكزيست شي عامل مشترك بين هذه وهذه؟ هنا كاينه اكس وهنا كاينه واحد، ما كاينش عامل مشترك، يعني هذه ما خدامهاش. نجي لموراه متطابقه الهامه. بوتيتر وي كاينه، هي ليميت دو اكس طونفيغا واحد اكس كاري موان واحد كاري، حيت واحد أس 2 هي واحد سيغ اكس موان زان. مزيان. اذا دابا لاحظنا كيفاش كنخدم. كنشوف هذا واش كاين عامل مشترك، ما كانش كندوز المتطابقه الهامه، ما كانش كندوز لدلتا، ما كانش كندوز القسمه الاقليديه. سي بيان. اذا دابا غنحاول نكمل التمرين ديالي. اذا شنو هي هذه؟ هذه هي ا او كاري موان بي كاري، اللي هي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي، يعني متطابقه هامه رقم 3.
مزيان غنطبقها حرفيا على هاد السؤال هذا. هي ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال ديال اكس موان زان فاكتور دو اكس بليس ان سور اكس موان زان. سي بيان غنختازل اكس موان زان مع اكس موان زان. دونك شنو غتبقى لنا؟ ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال اكس بليس ان. اذا دابا من حقي نعوض، غنعوض هنا بواحد غتجيني هي واحد بليس ان اللي هي دو، وهنا خدمت النهايه ديالي ببساطه جدا. نشوف دابا مثال اخر. مزيان نشوف المثال الثاني ونخدمو كذلك. سي بون. اذا بعد ما خدمت هذا ندوز نخدم دابا ليميت دو اكس طونفيغا زيرو ديال اكس كاري موان اكس سور اكس. عوضنا هنا بزيرو، عطينا زيرو سور زيرو فورم انديفيني او بيان شكل غير محدد. اذا نقلب لي على طريقه، وانا كما قلت لكم التاميل اكس طونفيغا زيرو. واش كاين عامل مشترك؟ وي، ها هو اكس هنا و اكس هنا. نعمل باكس، شنو غتبقى لنا؟ اكس موان زان سور اكس. غنختازل اكس مع اكس، غتبقى لنا ليميت دو اكس طونفيغا زيرو ديال اكس موان زان اللي هي زيرو موان زان اللي هي موان زان. وهنا خدمت النهايه ديالي ببساطه جدا. مزيان. من بعد ما خدمت هذه كذلك نمسح دابا هادو قلناهم وهذه. اذا بقات لنا وحده اللي هي ليميت دو اكس طونفيغا زيرو. ليميت دو اكس طونفيغ هادي نعاود نكتبها هنا. ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال واش؟ ديال اكس كاري موان 3 اكس بليس دو سور كوا؟ سور فوالا x carré moins 3x plus 2 sur quoi? Sur x moins 1. C'est bien. بون اذا كذلك الى جيت لهنا وحاولت نمسح هنا وعوضت غتجينا هنا اوتوماتيكمون 1 موان 2 سي موان 1 موان 3 سي موان 2 موان 2 بلس 2 سي 0. دونك هنا غتجيني 0 سير 0 اللي هي فورم انديفيني كذلك شكل غير محدد. اذا شنو قلنا؟ كنقلبوا على كيفاش نعمل. كاين شي عامل مشترك؟ وي كاينه اكس ولكن هنا ما كاينش، ما يمكنش. متطابقه؟ عمر شي متطابقه ما يكون عندها عدد فردي هنايا. سي بيان. بون اذا شنو بقات؟ ندوز للمرحله الثانيه اللي هي دلتا. نعمل بالشكل القانوني. حنا كنعرفوا الخاصيه ديال دلتا اللي هي بي كاري موان 4 اسي. سي بيان موان 4 اسي. دونك شكون هو اللي كيمثل ا؟ توجور هو هذا العدد اللي هنا وهو واحد. شكون هو اللي كيمثل بي؟ هو هذا العدد اللي قدام اكس اللي هو موان 3. وشنو هو اللي كيمثل سي؟ هو جوج. الوغ دلتا شحال غتساوي؟ غتساوي بي كاري اللي هي ناقص 3 كاري موان 4 فوا 1 فوا 2. سي بيان. بون الوغ الا حسبنا هنا شنو غتعطينا دلتا؟ غتعطينا دلتا كتساوي لنا واحد 9 موان سيبيريور ا زيرو. طونكو دلتا اكبر من زيرو، اذا ليكواسيون او بيان هاد البولينو ليكواسيون ادمي دو سوليسيون او المعادله تقبل حلين. شنو هما؟ غنجي هنا ندير اكس اللي هي موان بي كخاصيه كنذكر بها بليس غاسين دلتا على جوج ا و اكس 2 شنو غتجينا اللي هي موان بي او سي. نفس الطريقه انا كنحاول نكتب الخاصيات هنا باش تذكير وصافي. موان بي موان غاسين دلتا سور 2 ا. سي بيان. دونك شحال تساوي هذه؟ انا نحاول نحسبها مباشره. دونك موان بي اللي هي موان والموان غتجينا هي 3 بليس غاسين واحد اللي هو واحد سور زوج اللي غتعطينا في الاخر 4 على جوج سي جوج. اكس 2 شحال غتساوي؟ غتساوي لنا موان بي اللي هي 3 موان 1 سور 2 اللي هي واحد. بون اذا دابا من بعد ما خرجت، من بعد ما لقيت شنو هما الحلول اللي عندي ديال ليكواسيون ديالي، نجي بكل بساطه وعندي نعاود نكتب هنا ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديال اش؟ ديال اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 sur x moins 1. tout simplement غتجينا هي ليميت دو اكس طونفيغا واحد. فوالا اش كتقول لنا الخاصيه؟ كتقول لنا الا كان ا اكس كاري موان او بيان ا اكس كاري بلس بي دو اكس بلس سي وعندنا شرط دلتا اكبر من زيرو، كيكونوا عندنا جوج الحلول اللي هما اكس 1 و اكس 2.
سي بيان. اذا الشكل القانوني او بيان لا فورم كانونيك شنو هي؟ هي ا اكس، دونك التعميل ديال هذه ا اكس بليس بي دو اكس بليس سي est égal à facteur x moins x1 facteur x moins x2. سي بيان. هنا كنحاول نذكر بالخاصيات هنا باش يكونوا واضحين. بون اذا شكون هو ها هو شحال عندنا؟ هو واحد، انا نكتبو هنا واحد اكس موان شحال هي اكس ان؟ خرجت هي عدد جوج، دونك اكس ان هو دو، دونك موان دو فاكتور اكس موان اكس دو شحال هو؟ هو واحد سور اكس موان زان. سي بيان. بون من بعد ما ذكرنا بهذه كنحاولوا نمسحوا هادشي كتذكير والسلام. دونك غنختازل هنا اكس موان زان مع اكس موان زان، شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا ليميت دو اكس طونفيغا واحد ديالاش ديال اكس موان دو اللي هي ان موان دو اللي هي موان زان. سي بيان. وهكذا غنكون حسبت الليميت. مي هنا كاين اللي ما بغاش يخدم بدلتا، ممكن يخدم حتى بالقسمه الاقلوديه. تري فاسيل، حنا نديروها بالطريقه الثانيه اللي هي القسمه الاقلوديه. اذا حنا خدمناها بدلتا كتوضيح، ونزيدو نخدموها حتى بالقسمه الاقلوديه، راهم بجوج بحال بحال ما كاينش مشكل. الا بغينا نخدموها بالقسمه الاقلوديه كنجيو كنديرو هذا مقسوم على هذا، بمعنى ان اكس كاري موان 3 اكس بليس 2 ديفيزي على واش؟ على اكس موان زان، يعني دير الطريقه اللي بغيتي وخرج نفس النتيجه. شحال خرجت لنا؟ ناقص واحد. حتى هنا نشوفوها اسكو تخرج ناقص واحد. سي بيان. القسمه الاقلوديه الهدف منها هو نعمل بها. دونك شنو غناخذ هنا؟ كناخذ اكس، دونك اكس فوا اكس سي اكس كاري، دونك هي موان اكس كاري ديما العكس الاشاره. اكس فوا موان زان اللي هي موان اكس والعكس ديالها هي اكس. سي بيان. دونك غنختزل هذا مع هذا عددين متقابلين، ناقص 3 اكس زائد اكس اللي هي موان 2 اكس، وندير العدد زوج ديالي هنا. اذا نهز العدد اللي قدام هنا اللي هو موان 2، دونك موان 2 فوا اكس اللي هي موان 2 اكس والعكس ديالها هي بليس 2 اكس، موان والموان هي بليس والعكس هي موان 2. سي بيان. حتى هي كتكون سهل. فوالا هذا سي زيرو. الوغ كنجي لهنا دابا اكس كاري moins 3x plus 2 est égal à quoi? Est égal à x moins 1 facteur x moins 2. سي بيان. نفس الخارج. سي بيان. ونرجع دابا ونكتب ليميت دو x طونفيغا بواحد ديالاش ديال x carré moins 3x plus 2 sur x moins 1. دونك هي ليميت دو x طونفيغا 1 ديال دو كوا؟ غنعوض هادي بقيمتها x moins 1 فاكتور x moins 2. سي بيان sur x moins 1. نختزل x moins 1 مع x moins 1 تبقى لنا ليميت دو x طونفيغا واحد ديال x moins 2 اللي هي 1 moins 2 اللي هي moins 1. اذا ها طريقه اخرى اللي خدمت بها انا الليميت ديالي. سي بيان. دونك من بعد ما حسبنا بهذه الطريقه وطريقه اخرى وحاولنا نشوفوا مجموعه ديال الامثله، نزيد نشوف امثله اخرى في النهايات ديالي. نحاول نمسح ونكمل مشوار ديال النهايات، نحاولوا نديروا لو ماكسيموم ديال النهايات في هذا الفيديو هذا اللي يكون شامل جدا. بون اذا الا خدينا كمثال اخر اولا ناخذ فقره اخرى من الدرس اللي نزيد نخدم في شويه مجموعه من الحالات ديال النهايات. اذا احسب النهايات التاليه. صافي. الا كان عندنا x طونفيغا بليس لانفيني ديال واش؟ ديال جذر x كاري ناقص 5x زائد 1. هادو اش كيتسماو؟ كيتسماو النهايات المركبه. اذا انا نقولهم. دونك كذلك ليميت دو x طونفيغا موان لانفيني ديالاش؟ ديال موان 2 x à la puissance اللي هي 3 بلس 5x بلس 1. سي بيان. اذا نشوفوا حاله ديال هاد النهايات كما قلنا لي ليميت كومبوزي او بيان النهايات المركبه. بون اذا نحاول نبدا بالنهايه الاولى ديالي، من نحاول نخدموا هنا باش يكونوا اكثر وضوح. سي بيان. خلي لي سباس فين نخدم. بون اذا الا جيت خدمت عندنا حنا ليميت دو x طونفيغا بليس لانفيني غاسين ديال x كاري موان 5x بليس 1.
من كتكون عندي نهايه مركبه بهذا الشكل هذا، شنو كنجي ندير؟ نحسب ليميت دو اكس طون فيغا بلس لانفيني ديال اكس كاري موان 5 اكس بلس 1. حنا عندنا اون اوبسيرف كو هادي فونكسيون بولينوم يعني داله حدوديه. دونك وراني درت الخاصيه في الاول ديال الفيديو اللي هي بليس لانفيني ديال اكس كاري. اذا اش كتساوي؟ هي بليس لانفيني سيتو بسهوله، لاش حيت بلا نهايه اوكار هي ما لا نهايه. وغنرجع دابا من هادينا. حنا عندنا ليميت دو اكس طون فيغا بليس لانفيني ديال هادي اللي صنع هي اكس كاري موان 5 اكس بليس 1 شحال ساواتنا؟ بليس لانفيني. مزيان. بون دونك ساوات بليس لانفيني. غنزيد هنا الجذر ونزيد هنا الجذر، وجذر بليس لانفيني هو بليس لانفيني. هي بسهوله. اذا كتسموا نهايات مركبه يعني داله وسط من داله اخرى. مزيان. دونك من بعد ما حسبت هذه نمشي دابا ونحسب المثال هذه ديالي سي بون. دونك هنا كذلك نمسح باش نخلي لي سباس فين نكمل باقي نشوفوا مجموعه من الحالات. اذا كذلك هنا نحسب ماذا؟ نحسب ليميت دو اكس طون فيغا موان لانفيني ديالاش؟ ديال موان دو اكس ا لو بيسونس 3 بلس 5 اكس بلس 1. سي بيان. بون اذا هي ليميت دو اكس طون فيغا موان لانفيني ديالاش؟ ديال موان دو اكس ا لو بيسونس 3. بون اذا شنو هادي؟ لاحظ معايا هنا حيت داله حدوديه وكما قلنا دونك خاصها تكون ولات معروفه. وطون فيغا موان لانفيني كناخذ اكبر درجه. هذه اوتوماتيك واش غتساوي؟ انا نبينها مزيان. دونك هي الموان هنا حطيته هنا، وهنا اش غتجيني؟ هي موان لانفيني. مي مع اطلاق موان لانفيني مع الموان اش غتولي لنا؟ هي بليس لانفيني. سي بيان. اذا نرجع دابا ونكتب الميت ديالي كامله هنا. ليميت دو اكس طون فيغا موان لانفيني ديال موان 2 اكس ا لو بيسونس 3 بلس 5 اكس بلس 1 شنو ساواتنا؟ بلس لانفيني. مزيان. الا شديت هنا ودخلت الجذر حتى هنا بكل بساطه ندخل الجذر، وجذر بليس لانفيني سي بليس لانفيني. حنا خدمنا بعض النهايات المركبه. لننتقل كذلك ونشوفوا شي امثله ديال المرافق. راه بحر النهايات، خدم لو ماكسيموم. اذا ننتقل وندير امثله اخرى ديال المرافق ونزيد نشوفوا كيفاش كنخدموها، ومازال التعميل بطرق اخرى. سي بيان. اذا مثلا احسب كما قلنا النهايات باقي كنديروهم بالطريقه ديال احسب. علاش؟ باش كتكون شي شويه معروف شنو مطلوب مني انا ندير. سي بون.